Tos. طس طس يلا طس. المغربية ما عندناش هالكلمة هذه بصراحة، طس. عندنا إياها على فكرة باللغة الشامية، بس معناها إنه شوف قدامك، يمكن طيح وقع. شو قطعة طس. طس طس يعني فارق، اقلب وجهك. سوريا. السعودية. ما بعرف، فلسطين. تقدر تكون من الإمارات. تصلي سبراي على شعراتي. طس عن وجهي لا اشوفك الحين. في معجم لسان العرب وردت كلمة طس، وهي من فصيح العامية النجدية، تستخدم عند الضجر بمعنى اذهب، كما ان لها معان اخرى في الدول المجاورة وتحديدا بلاد الشام. يلا طس انت معتصم حبيبي.